هيدي نحن بنعملها بالطيشيه، يعني بالحركات الدائريه. 1 طلع تم النمر بيجي بيلقط الرسخ. انا عضيت كنمر تم النمر، هيدي قبضه تم النمر، عضيت له ايده. هلا النمر كمش، برمت ايدي كمشته مثلا الفيلم. ال coach رح يحرر حاله. ما بدي انا، ما بدي هو حيحرر حاله خلاص. شوف هلا انا شو بعمل؟ بسرعة. طلع ما في فلت. هلا انا نزلت، ما شلت، نزلت وبرمته هيك كيف صار؟ تما يوقع ويفلت. انتبه هلا اذا بكفي بفلت، ليش هو عم سكر له دقنه؟ ما بدي يفلت. حط هاي على جسمي، ليك كيف صار؟ انا باخده معي على البيت. باي. اذا.